حبيبي انت هنا في الساحل. كل سنة لما باجي أحجز مصيف بستبعد خالص مصيف الساحل لأني أسعاره بتبقى مبالغ فيها، لحد ما قابلني العرض ده غير فكري عن الساحل. تعالوا معايا أعرفكم على العرض بكل تفاصيله وتفاصيل الرحلة بإيجابياتها وسلبياتها. حبيبي انت هنا تتاكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومعاكم من جديد وعلى بلدي الحلوة وديني. والنهاردة جايين لكم بكل تفاصيل فيرجينيا ريزورت الساحل الشمالي، وهنتعرف مع بعض على كل تفاصيل القرية: بسين، أكوا بارك، شاليهات وفيوهاتها، بحر والأكل والفقرات. وابتدت رحلتنا من موقف عبد المنعم رياض. ركبنا الأتوبيسات السوبر جيت، أتوبيسات كانت مريحة وكويسة ونظيفة، وأخدنا في الطريق حوالي 3 ساعات. وأول ما وصلنا القرية قعدنا على البسين شوية، وكل واحد الشاليه بتاعه بيتنظف ويجهز، بينادوا عليه ويطلعوه الشاليه بتاعه. خلال الفترة دي ما حسيناش بزهق، لأن كانوا عاملين فقرات لذيذة جدا ولابسين الشخصيات الكرتونية، فكانت فقرات لذيذة جدا والأولاد انبسطوا بيها جدا. وأول ما الشاليه جهز طلع معانا مشرف سلمنا الشاليه، والشاليه كان عبارة عن غرفة وصالة ومطبخ وحمام. أول ما بندخل لقينا موجود المنشر ده بيتفرد وبننشر عليه الهدوم، والحمام المنظر اللي انتوا شايفينه ده، وكان فيه سخان، بس احنا محتاجناش السخان لأن المية كانت دافية طول الوقت. ودي الصالة فيها كنبة تتفتح سرير، كانت حجمها كويس، وكان فيه تلاجة في الصالة، وموجود في الزاوية مطبخ فيه بوتاجاز سطحي وكتل، وكان موجود في المطبخ كوبايات وإطباق ستانلس وحلل ومعالق وشوك. والغرفة عبارة عن سريرين ودولاب. ده الشاليه الاستوديو بيكون لفردين ومعاهم أطفال. في شاليهات تانية بتكون عبارة عن غرفتين وصالة ومطبخ وحمام ل3 أفراد أو 4 أفراد. الشاليه الاستوديو غرفة وصالة، الغرفة فيها تكييف والصالة فيها مروحة. الشاليهات غرفتين وصالة، وفي الغرفتين مكيفين. فيوهات الغرف بتبص على البسين والأكوا بارك بشكل مباشر، وفي منها من زاوية زي الشاليه اللي كنا فيه. ده الفيو بتاعه. الشاليه كان جديد والعفش جديد، لدرجة إني كنت بطلع المعالق والشوك والكوبايات من الكراتين بنفسي. القرية كانت مش كبيرة، هي المباني حوالين البسين بالشكل ده، وفي منطقة موجود فيها الألعاب وبيتم فيها الحفلات بالليل. على قد ما هي صغيرة، بس كانت بصراحة فيها فقرات كتير، فيها حاجات مثاليات طول الوقت. والقرية صغيرة، بس كانت ميزة بالنسبة لي لأني معايا أطفال صغيرين، فكنت ببقى مطمنة عليهم حتى لو أنا في الشاليه وهم تحت لوحدهم. وبالنسبة للبسين، هو البسين اللي قصادكم ده اللي موجود في القرية متقسم منه جزء للأطفال، والجزء اللي في النص للي عايز يعوم عادي، والجزء الأخير للي بينزل فيه الأكوا. البسين كان نظيف، وكنت فاكرة إن هيكون زحمة أوفر لأن القرية كانت مليانة على آخرها وإحنا هناك، لكن بالعكس الموضوع كان معقول، لأن مش كل الناس بتنزل في نفس التوقيت، ده غير إن في ناس بتبقى في البحر وناس في البسين، الدنيا بتبقى متقسمة. وبالنسبة للأكوا بارك، هي 3 لعبات بس. اللعبة دي كانت مش شغالة وإحنا هناك، كان فيها صيانة، ورغم كده الأولاد انبسطوا قوي. الأكوا كانت بتفتح من الساعة 3 للساعة 4 وبتقفل ساعة، وبعد كده تفتح تاني من الساعة 5 للساعة 6، وكان ساعات كمان بيفتحوها تالت قبل ما يتقفل البسين في الآخر خالص، كانوا بيفتحوها شوية كمان. وموجود على البسين لايف جارد، حتى حصل موقف أمامي في طفل صغير نزل في الأكوا، فالبسين تحت الأكوا حوالي 160 أو 170، فبالنسبة للطفل كان عميق، والطفل مش بيعرف يعوم، فاللايف جارد راح ماسكه على طول، وكان الطبيعي إن يقوله ما تنزلش هنا تاني أدام ما بتعرفش تعوم، لكن اللي حصل غير كده، فضل واقف له تحت، والطفل الصغير يطلع وينزل في الأكوا، واللايف جارد يلحقه ويلعب معاه، فكانت لافتة جميلة قوي منه. وبالنسبة للبحر ما كانش موجود جوه القرية صف تاني على البحر، كان متوفر باص بيودينا ويجيبنا من البحر، وكان له مواعيد، ولازم نحجز من اليوم اللي قبله علشان ما يكونش مزدحم بالناس كمية كبيرة مرة واحدة. مواعيده الساعة 9:30 الصبح، وفي ميعاد تاني الساعة 12، والميعاد اللي بعده الساعة 2، واللي بعده الساعة 4، وآخر ميعاد الساعة 7. ده ميعاد الرجوع. مش ده بس ميعاد الرجوع للكل، لا، ممكن نرجع في أي توقيت، يعني ممكن أروح 9:30 وأرجع الساعة 12، أو أرجع 2، يعني التوقيت اللي يناسبني.
البحر كان جميل جدا، كنا بندخل في شاطئ التجاريين، بيكون لينا على الشاطئ شمسية و4 كراسي فري تبع الرحلة، وطبعا الباص تبع الرحلة. وبالنسبة للأكل كان معقول من وجهة نظري، الفطار ميعاده من 8 ل 10 والغدا من 3 ل 5، بس لو رحت بعد الميعاد هتلاقي متشال الوجبات بتاعتك وتاخدها في الميعاد اللي يناسبك. والأكل كان عبارة عن في الفطار زي ما انتوا شايفين علبة جبنة فيتا 80 جرام ومعاها 2 قطعة جبنة نستو وبيضة مسلوقة، وفي أيام جابولنا حلاوة وفي أيام تانية كانوا حاطين مربى ومعاها 3 عيش شامي. دي الوجبة للفرد أو للطفل. وبالنسبة للغدا كان بتكون كل يوم وجبة مختلفة عن اليوم اللي قبله. أول يوم جابولنا ربع فرخة ومعاها رز بالشعرية وفاصوليا بيضة مطبوخة ومعاها طبق سلطة وطحينة ورغيف عيش شامي. تاني يوم جابولنا رز بالشعرية وبطاطس مطبوخة ومعاها 2 كفتة والسلطة والطحينة والعيش. تالت يوم رز بسمتي ومعاه 2 شيش وسلطة وطحينة ورغيف عيش. ورابع يوم كانت عبارة عن قطع فراخ ومكرونة بالصلصة وسلطة وطحينة ورغيف عيش. الغدا كان ناقصه شوية حاجات تكمله، يعني كان محتاج ثمرة فاكهة أو عصير أو حاجة حلوة تتقدم معاه كل يوم. ونصيحة، ياريت لو معاكم أطفال خدوا معاكم حاجات تنفعهم ياكلوها بين الوجبات. وكان موجود في القرية سوبر ماركت، كان موجود فيه حاجات كتير وأسعاره زي القاهرة، يعني زجاجة المية الكبيرة ب10 جنيه، الشيبسي فيه موجود ب10 وب15 وب20 مثلا، فكان أسعاره معقولة. وبالنسبة للفقرات طول اليوم كان موجود فقرات. في نص النهار في فقرات على البسين، الأولاد كانوا بيفرحوا بيها قوي. وآخر النهار بيكون في منطقة الألعاب دي فيها ألعاب للأطفال بيلعبوا فيها، وفي الجزء ده بتاع البلياردو والبينج بونج والهوكي، والألعاب دي كانت بتتأجر الساعة ب30 جنيه، فالأولاد كانوا بينبسطوا فيها قوي. وكل يوم في حفلة بالليل بيكون فيها فقرات متنوعة وجميلة، بتبدأ بفقرات الأطفال بيلبسوا الشخصيات الكرتونية ويقعدوا يرقصوا مع الأولاد ويبسطوهم، وبعد كده بيعملوا فقرات متنوعة، فقرات نوبية، فقرات أفريقية، فقرات اسكندرانية والتنورة، وكل يوم فقرات مختلفة. كانت الرحلة 5 أيام 4 ليالي بالانتقالات والفطار والغدا بنظام الوجبات، وكمان كان معاها رحلة للممشى السياحي والأومول. والرحلة للممشى السياحي والأومول أخدونا بالأتوبيسات، أخدنا في الطريق حوالي ساعة، وهناك جولة حرة لمدة 2 ساعة، ورجعنا تاني القرية. في المجمل كان مصيف جميل على قد ما هو بسيط، بس كان جميل، انبسطنا فيه والأولاد ما كانوش عايزين يروحوا. وإحنا سافرنا مع شركة البدر ترافل، وأحب أشكر الأصطاف كله من أول الأستاذ بدر والمشرفين كلهم والفرقة. بصراحة كانوا فريق عمل لذيذ مبتسم على طول، بيحاولوا يساعدونا بأي طريقة ويساعدونا، وذوق في التعامل. شكرا جدا ليهم. ونحب برضو نعرفكم إن إحنا مش تبع أي شركة سياحية ولا تبع أي فندق أو قرية، بس بنحب ننقل لكم تجربتنا اللي إحنا عشناها. يا رب نكون أفدناكم، وياريت تساعدونا بالاشتراك وعلى بلدي الحلوة وديني.